السلام عليكم خوتي العزاز. صرالي واحد ال cas البارح في الحاميز، حبيت نبارطاجيه معاكم. شريت multicouches هاوليك quatre rouleaux من الحاميز على اساس تاع الطليان، هاوليك Pex Italie، drapeau تاع الطليان، la communauté européenne، ماشي مشكل. problème وين راهو ال malheur؟ كي فتحت فيريفيت لداخل لقيتو باللي ماشي تاع وهران، لقيتو باللي ماشي تاع طليان. هادي سلعة خدومة في وهران. هاي ليك Oran زي سينيا، هاي ليك هاوليك Étoile Plastique point com، société algérienne. بصح واش دايرين هنايا؟ دايرين باللي مخدوم في الطاليان. هاوليك Pex Italie. ديروا حسابكم خاوتي، بالكم.